يعني بنشاور الخطة. هذه خطتي الجديدة. حلو حلو. ايوه باي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم يا جماعة الخير؟ رجعنا لكم في مقطع جديد، اليوم معاكم علي، أو أكيد علي يعني ما راح نختلف في الموضوع، ولكن رجعنا مع شباب My Zone، والشباب اللي معاي اليوم أشاوس وأساطير وخرافيين ورهيبين، معانا طبعا تعرف عن نفسك يا أستاذ طارق تفضل. معكم طارق او 7 تادكو، اسمي طارق. والنعم يا طارق، معانا برينكي. السلام عليكم، قائد الجيش الثوري وافضل قرصان فيك يا عالم ماينكرافت، يا هلا مرحبا. يا أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، ومعانا فريزي. اهلا اهلا، معاكم اكبر نصاب في المنطقة هنا. أيوة البداية هذه، ومعانا الأستاذ حمدي. السلام عليكم، احمد الملقب بحمدي، قرصان متقاعد عاد للعمل و يا هلا ما يا راح هلا. يقصر مع احد. حياكم حياكم، ومعانا عيسى طبعا اهلا يا اسطورة شباب، معاكم يعني روبلوكس. روح كمل كمل. تفضل يا استاذ. اهلا يا شباب، معاكم عيسى، جديد بعالم ماينكرافت، خلينا نشوف ايش يصير. طيب يا جماعة الخير، عشان بس تفهمون الفكرة من هذا السيرفر وتفهمون ليش احنا اساسا مجتمعين الحين زين في سيرفر باسم Mine Zone، هو سيرفر mod One Piece، وهذا العادي، هذا ال basic شباب حقنا، هذا لازم ال basic mod One Piece، بس الاشياء اللي تصير في mod One Piece اشياء ثانية. اجتماعنا احنا يا صناع المحتوى بسيرفر كامل ومكمل راح نعيش لحظات جدا قوية بالسيرفر، لحظات حاسمة، لحظات حماسية راح تعيشونها انتم بعد معانا. في شيء ثاني واخير قبل لا ننطلق في المقطع وقبل لا نبدي وقبل لا نهجول وقبل لا نغدر، اقصد نتحالف شباب، غدر مستحيل. طيب قبل كل شيء، قبل لا نروح وقبل هذا، عزيزي صانع المحتوى اللي قاعد تشاهدنا الان وعزيزي المتابع، اتمنى تستمتعون في السيرفر باذن الله، بتشوفون اشياء خرافية. السيرفر ما راح يعتمد على انه بس يلا mod One Piece طاخ طيخ، لا، راح تشوفون فيه اشياء كثيرة ان شاء الله في قادم الايام، ونشوف شنو يصير مع الشباب. فرساله لاي صانع محتوى تو بادي او صانع محتوى حاب انه يدخل ويكون جزء من فريق Mine Zone، يتواصل مع اي صناع المحتوى الموجودين اللي روابط قنواتهم تحت في ال description، يكلمنا على اي من وسائل التواصل الاجتماعي، انستغرام، انستا، يعني كيفكم، انستغرام انستا، وفي فرق زين. يا اي نعم، yep، هذا كل ما في الموضوع. فالحين حاب تقولون شيء شباب؟ ان شاء الله يوفقكم، الله يوفقكم يا قراصنة. ايوه خلاص يا نعم نعم. يا اخوان قربنا يا اخوان، باقي لنا 10,000 يا اخوان ونوصل 100,000 مشترك في قناة نو ليزر، صح؟ ايوه الله يا سلام. قصروا معانا الاشتراكات، الله الله يا اخوان، والله ضغطة زر، شعور ال 100,000 مرة رهيب، شعور ال 100,000 مرة رهيب، وباذن الله لو كل واحد فيكم ضغط اشتراك باذن الله وصلنا 100,000 وربي easy. طيب يا جماعة الخير، بعد ما عرفنا على الشباب وعرفنا على نظام السيرفر بشكل كامل، الحين أقول انتشروا وادعثوا بالأرض فسادا وإصلاحا. بسم الله يا جماعة الخير، هذا البداية حلو حلو. الحين ما بدينا، ما قلنا بسم الله، ما قلنا بسم الله. طيب يا جماعة الخير، مثل ما أنتم تشوفون بداية الحلقة وتجمع صناع محتوى بسيرفر واحد، أنا وبرينكي وعيسى والشباب يعني كلهم. بالنسبة حق الناس اللي تسأل علي وين ماين بيس ولا هذا، شباب هذه القصة أو هذا الشيء مرتبط في ماين بيس. شفتوا آخر حلقة أنا صورتها زين، هذا كل الأشياء مرتبطة في ماين بيس. طيب أبي أدخل أنا شباب عشان أقدر أضبط وضعي، وضع عندي مو تمام. حلو. طيب قبل لا نروح وندخل ونسوي كل شيء، أول شيء راح نختار ال race. احنا ما اخترنا ال race، حنكون قراصنة وراح نكون fishman طبعا كالعادة. وسبب محتار ما بين السيف، والله ما أدري، بس أنا بختار السيف صراحة، أنا أحب أكون سياف. مثل ما تشوفون قدامكم ال mod أنا الحين من، لو تشوفون علامة التاج تحت جنب يدي زين، أنا من نسل الدي، من عائلة الدي، في أكثر من mod مع بعض يعني مضبطينه وكذا. ف yep، لا لا تكفى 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 يا جماعة، والله ماني قادر أعيش، شيء مو طبيعي، لازم أهرب. شوف البحرية بكل مكان. ممتاز، مسك بالأسرق سريع، هذا ممتاز. هروب هروب شباب هروب. بوق بوق، الحمد لله لقينا قرية في البداية، هذا شيء جدا اسطوري، بداية ماينكرافتية يعني. وفي هناك شباب بعد، اوه لقينا مكان البحرية هني شباب، حلو حلو ممتاز ممتاز، امورنا طيبة امورنا طيبة في البداية، امورنا طيبة. طيب اللي بسويه بجمع خشب شباب، اللعب حكم اللعب حكم باذن الله يا جماعة، ان نقدم مستوى اسطوري في السيرفر باذن الله، نصير طاقم ومن هالكلام، نسوي طاقم. وطبعا يا جماعة مثل ما قلت لكم بداية هذا، صناع المحتوى مرحب فيكم جميعا في سيرفر ماين زون، باذن الله راح تستمتعون باذن الله. هذا يقول لك هني key iron، okay يحتاج، okay هذا لازم ندور iron شباب، بس بعدين يعني مو الحين، نسوي الاشياء الحكم حكم شباب، هذه حكم ماينكرافت، ضبط امورنا. راح احتاج. بعد هذا. بس كافي. انا شباب لان بدخل cave ابي اجمع stone عشان ادخل على المبنى البحرية. المبنى البحرية اكيد بطلع فيه سيوف، بطلع فيه اشياء اسطورية. طبعا شباب في اكثر من mod، هذا احلى شيء. يا سلام، وابي شباب مساعدتكم بعد، لا تشوفوني كذي يعني انا خلاص يعني مختم ماين بيس، ابي هم مساعدتكم. طيب يا جماعة جمعنا عدد كبير من ال stone، هذا شيء ممتاز. نروح نضبط لنا لا خويي عطنا واحد سيوفي. لا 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 ارجوك. يا سلام يا سلام يا سلام، هذه البداية الامور طيبة. لا لا ليش؟ تمام شخصا مع ال axe. طيب نشيل اغراضنا، امور طيبة. نقط الحبيب هذا برا، زمها. يا جماعة نروح هنا داخل، انا متاكد داخل راح القى اشياء وايد، بس انا اللي خايف منه اني اموت حرفيا، ما ابي اموت خلاص تكفى. اي بداية ماينكرافتيه دائما اموت، اي بداية ماينكرافتيه دائما اموت، ما ابي. بس ان شاء الله ان الامور طيبة. طبعا يا جماعة انا ابد ما عندي خوف عن الاكل، اكل ممتاز. وقاعد يضربون داخل من الحين، الله يعين. في شيء تحت؟ okay. والله يا انهم كثار. السلام عليكم، ارحبوا يا رجال. لا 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 تكفى. تكفى. اخيرا اخيرا يا الله. okay نبي هالاشياء شباب، نبي نجمع هالاشياء بس خلاص يكفي. ما في شيء. عمي ايش المكان الخايس هذا؟ الله يا كثر الابواب. والله يا جماعة مكان خايس صراحة. طيب خلينا نجمع اغراض اللي ابيها عشان وش لا نتوهق. نفس تو توهقت، ما عندي شيء اسكر الباب فيه. هذا الاكل، اكل ما نبي. تعال انت هنا، تعال تحت. يلا بسم الله. يعني بنشاف الخطة، هذه خطتي الجديدة. امور طيبة؟ حلو حلو، امور طيبة شباب. زين ابي اخذ شباب الكتب اللي هنا. يا رب يا رب، انا قاعد اسمع ابواب فوق تتفتح. والله ان الصوت يوتر شباب، والله ان الصوت يوتر. ممتاز ممتاز ممتاز. عندنا فرنين شباب، يعني شباب حق الادخار، لازم تدخر. حلو حلو ممتاز ممتاز جدا ممتاز. بس دام وصلنا لهنا فكر على نفسك يا وحش، ضبط امورك. يا جماعة عندنا anvil هنا. هذا اقول لكم يا جماعة هذا البداية اسطورية، بس في احد قاعد يفجرني ما ادري منو، الله يقطعه. اوه تكفى iron، nugget السوالف هذه. ممتاز ممتاز. ناخذ شباب آلة تطوير، آلة تطوير من البداية، ممتاز جدا. شباب انا ودي اقعد شوي اضبط اموري لان الوضع مو طبيعي، والله الوضع مو طبيعي. ناخذ كتب. زين بروح، ودي اروح الجهة الثانية لان فيها chest ات، فيها سيوف وجدول هناك. سكر. يا سلام يا سلام يا سلام. زين هذا 6 damage، ناخذ هذا. انت مع السلامة، الله يوفقك. ناخذ شباب دائما من الاشياء الشيء القوي. okay هذا بنحتاجه، تعال تعال نحتاج armor. طيب هذا ما نحتاج شيء هنا. هذا 6، او نفس خوينا هذا. الله يلا حظ ما في. توقعت القى الكبيرة هذيك. اول شيء الشنطة لازم، السيف معانا، امورنا طيبة. بلوكات 54، امورنا طيبة طيبة طيبة. طيب نروح فوق. يا انا ادري بموت فوق، يعني انا حاط احتمال ما راح انصدم. شوفوا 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 من دخل قبطان البحرية. الله لا يوفقك يا شيخ. الله لا يوفقك. ثلث ثلث، ضبط امورك ضبط امورك ضبط امورك يا جماعة. والله العظيم اني اول مرة اخاف كذي، ما ابي اخسر بالسيرفر ابدا. طيب خلينا نشوف شباب شنو في هنا. ما في شيء ما في شيء ما في شيء. اوه هذا ممتاز، هذا ممتاز. حلو حلو حلو. هذا السيف شباب اسطوري. موت اخيرا. عمي ايش فيه؟ بسم الله تكفى. في احد؟ ما في. في صندوق يا رب. اوه iron، والله iron، والله والله والله. حلو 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 شباب، كنا لها نكهة يوم تلعب survival يطلع لك iron. حلو اعطاني 2030 بلي. زين شباب انا ودي اروح فوق، هذا اللي ودي اروحه. الله يعيننا فوق، والله الله يعيننا فوق. انا اكثر شيء متخوف له هنا. لا اله الا الله. okay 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 nice nice. ليش خايفين؟ وفي احد موجود هنا قريب. ما في كابتن. okay الكابتن ذبحته. شباب انتهت السلسلة والله. وش هي والله العظيم يا جماعة انه غريب غريب، اقسم بالله انه غريب الوضع. حلو حلو شباب، ممتاز ممتاز. بنصعد فوق بعد، يعني فوق ما ان طلعنا هذا الشيء. قسما بالله العظيم يا جماعة الخير ان هذا اول مرة حظي يزين لهالدرجة. تخيلوا عندي صندوقين، صندوقين silver وذهبي، بس ان شاء الله فاكهة ممتازة. أشوف في احد؟ اكيد في احد. الله يسعدك يوفقكم، الله يقطعكم. بس هم ذبحوا نفسهم من نفسهم، هم اقتلوا نفسهم. لا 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 لا، تكفى. لا لا لا، خلاص خلاص خلاص، بطلع من البيت، بطلع من البيت. بسم الله بسم الله. النحشة والله يا جماعة اني قضيت على المكان قضاي. حلو، في هناك ناس ما ودك تلعب معاهم. اسحب نفسك يا ابو علوة، اسحب. Big Mom، ال Big Mom اثنين. وي شباب، يا ان العالم منفوخ وحوش، منفوخ منفوخ. شباب ملزومين يعني في رمضان، بس يعني ملزوم شباب، هذا يعني شو نسوي؟ هذا الحال، هذا الحياة. أنا أذكر إنه في gold فوق، بس ما أدري، هذا اللي أنا أذكره إنه في gold. ودي أروح فوق. بس هني كم يبي لي عشان أصعد؟ سنة؟ أنا ننزل تحت شباب لأن في أشياء طيبة. نبي شباب ندرع iron، أبي أخلص الحلقة هذه وأنا شباب مرتاح ضميري، أموري طيبة، عندي أسلحة، عندي كل شيء، لأن السيرفر واضح عرق والشباب معرقين. واكتبوا لي تحت يا جماعة في الكومنتات تبوني أتحالف مع منو بالضبط؟ YouTuber واجد فما أدري من أتحالف مع منو. حرفيا يعني أول ما جيت المدينة أعرف برينكي بس، ما أدري شنو الوضع. حرفيا شباب ما خليت حبة فحمة موجودة، حرفيا يعني شقيت الفحم شق، ما رحمت الفحم. يا أخي نقطها، خلينا ناكل هذه دام إننا بنقطها. توكل على الله. زين 42 فحم، ممتاز جدا بعد. تكفى تكفى ابعد تكفى، والله العظيم والله العظيم اني اتعب، والله العظيم اتعب نفسيا لما اشوف بحرية. زين ندور شباب على iron، ب iron بعد زيادة. انا ودي اروح فوق نجمع cobblestone نطلع. انا شباب اللي اذكره انه فوق في اللي هو لا اله الا الله، gold. انا محتاج ال gold، محتاج ال gold يعني احتياج ابن 66 لذينه، لان عندي chest ين ذهبيين، قصدي chest واحد ذهبي و chest silver، نحتاج ال gold عشان نضبط امورنا. اتوقع كافي 36. ما اذكر شباب والله من زمان ما اذكر. بس وقف. okay طيب حلو حلو. ايوه باي. أنا أقول لكم شباب إني ماني ناسي، أقول لكم إني ماني ناسي. بسم الله الرحمن الرحيم. أغنى شخص بالعالم، أغنى شخص. وفي بعد عندنا مبنى بحرية ثاني، يعني لا تنسون مبنى، أقصد Big Mom ثاني. طيب أنا إيش فيني توترت؟ قطع هذا خليه يسخن أموره. أنا هذا بيتي هنا، ساكن بيت هنا، خلاص هذا بيتي. خليه يخلص شباب اللي هو الفحم هذا شباب. يلا توكل على الله. زين هذا نحتاجه احنا. بنفتح شباب كل شيء معاكم بنسويه هنا، بنفتح كل شيء. حرفيا انا اغنى شخص حرفيا بالسيرفر، اغنى شخص. هنا يا جماعة بسوي pickaxe من ال iron لانه خلاص الوضع يحتدم هنا. بسم الله تجميع. بقدر اشيله. زين شو توقعت ما اقدر. ممتاز ممتاز جدا ممتاز. حرفيا شباب انا اغنى شخص، انا اغنى شخص رسميا، رسميا انا الاغنى. هذول نحتاجهم. شوفوا على طول المبنى الثاني اللي جنبنا في واحد، بروح للحين. بناخذ بلوكات عشان نروح للمبنى الثاني، نضبط وضعنا من الحين. ان شاء الله عاد يكفي ان شاء الله. ما فيني مركز شباب، خايف ومركز. تكفى. 14 13 انت ما وصلت يا شباب، نبي نجمع زيادة. نبي نجمع زيادة. اوف يا جماعة، سويت جسر حرفيا جسر. حلو في بلوكات الوان. شنو الكلام هذا؟ ما اتوقع اني محظوظ حيل بالسلسلة، يعني الحظ over صراحة، حظ over والله. بسم الله نجرب. وش بعد في بلوكات وردية وازرق. 9. حلو قلب الجو ثلج شباب. GG. يا سلام حسبتها حسبة اقول لكم، هو مو مهندس على الفاضي شباب، ما يدري شباب انا مهندس، يعطيكم العافية. تكفى تكفى بأصعد تكفى. صعدت okay. بسم الله نجمع. ممتاز ممتاز ممتاز. حلو في بيت هناك شباب، في بيت هناك بعد، هذا البيت بسكن فيه، بس نبي نزله الحين. الحين نبي نزله، نبي نزله، نبي مويه، في هناك مويه. ذاك ممتاز والله، بينزله والله بينزله. بدينا انزل كذا على رجولي، اتوقع صعبة بس يلا. إيه هنا طيحه والله انا طيحه. انا بدي الاكل شباب يخلص عندي فبروح هناك البيت. والله ان في كمية بحرية. اتوقع بس هذا حدي، اتوقع ان هذا حدي. الله يمديني اسوي حركة شباب كذا فهمت؟ بس خلاص راح اموت. زين عندي اكل شوي GG. اوه عندي فطر، مشروب اقصد. شوف البلوكات اللي عندي، شوفوا ضبط اموري. تكفى لا، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. سانجي الزبنه ولا الغبنه يا سانجي؟ انا بسكن مع سانجي على ايام. ارحب يا المدير، ارحب يا المدير، ارحب يا المدير. خلاص شباب انا الحين صرت من سكان مع سانجي باذن الله. ارحب يا المدير، هذا مديري، انت مديري، انت مديري يا سانجي. انا ما لي دخل فيك والله، انا سياف. بس في ماستر والله حرام اني ما استغله. طيب شباب انا ودي اروح اجمع خشب لان الوضع والله العظيم بالخشب zero. عندي 4 خشبات بس، الفرن نسيته هناك. حلو سريع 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 سريع، اضبط وضعك، اضبط وضعك ابو علوه. بس شباب سانجي ليش ما يطبخ لي هذا؟ ليش قاعد كذا بس طالع؟ بس حق النسوان الله لا يوفقك. لو كان اسمي منيرة كان الحين سويت لي اياها طبخه. الحمد لله طلع برا بيته شباب، خلنا نطرده. يلا هذا وجهي دخلت مرة ثانية انت. يلا سرقنا بيت شباب وهو يشوف وعينه تشوف. زين بنكبر البيت، نضبط الوضع، البيت يكون شكله حلو. طبعا يا جماعة الخير قاعد احاول اضبط البيت، زين بخليه شكله حلو، يعني ما بنخليه بس بيت كذا خلاص. نقط هذا هنا، زين. جمعنا الاشياء، حطيت الاشياء المهمة تحت اللي انا احتاجها، زين. انا عشان ما ادري اذا نحتاج السرير في يوم من الايام، بس خلينا نخليه هنا. طيب بنسوي صناديق زيادة لان نحتاج صراحة. خلينا نسوي صندوق زيادة هنا. يا سلام يا سلام. طيب هذه الاشياء المهمة اللي جمعناها، فبنبدا نشتغل عليهم الان، زين. بما انه بس شباب نحتاج اكل، نحتاج اكل، ولكن بعد التضبيط ان شاء الله ما راح نحتاج باذن الله. اول شيء نفكك الاغراض. بسم الله. 4 استاكات، لا يعني لا تكذب علي. 3 تكفى. 18، هذا اهم شيء ال gold، بس ال gold دام خلص امورنا طيبة. طيب اول شيء بسوي مفاتيح، نبي مفتاحين. يا سلام، هذا شلون ينفتح شباب؟ نسيت والله. هذا ال gold شباب ما له key شباب، لان ال key يتعارض مع ال mod هذاك. yep ما له key، yep ما له key، ما له key. ال gold هذا ما نحتاجه ابدا. شو نسوي شباب؟ نقطة هنا، نسوي الكيات الباقية. diamond نسوي كيين، نسوي دروع بعد. طيب بسم الله، هل نحن جاهزون؟ okay نفتح اول شيء ال iron. بسم الله. حلو حلو حلو، ورا بعض ورا بعض ورا بعض. حلو، في اشياء حلوة شباب انا شفتها. سلام يا سلام يا سلام يا سلام. 16 diamond بلي هذا خلينا نحتاج شوي. شنو بعد اشياء طلعت لنا؟ اوه emerald ولا بلا شباب، هذا ممتاز، هذا ممتاز جدا، هذا ما نحتاجه طبعا. زين بنفتح الحين ال diamond، ولكن بنعرف هذا شنو. اوه فلوس. طيب بنفتح هذا شباب. بسم الله. okay مع فاكهة ولا فاكهتين. هورو براميسيا. Okay اعطانا لبس سابو ممتاز جدا. لبس سابو يا جماعة ديم، ورجول بروك. Okay يعني نحتاج نسوي اشياء بسيطة بال diamond. ال diamond نحتاج فيه اهم الاشياء بال diamond احتاجها ال pickaxe بس، حرفيا اللي احتاجه من ال diamond بشكل عام هو ال pickaxe فقط، لان شباب السيوف انتم عارفين موجودة في العالم ومنتشره. هذا ال pickaxe ضبطناه. زين نحتاج السيريوالينج، يا سلام، ونحتاج الى خوذة. الخوذة، يا سلام، الله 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 الله. طيب دامنا خلصنا يا جماعة من هذا، عندنا فاكهتين، ولكن في هذا ال mod أو في هذا السيرفر يمديك تاكل فاكهتين، يعني مو شرط أنها تكون اللحية السوداء أو عرفتوا تيتش وإلى ذلك، لا يمديك تاكل فاكهتين بشكل عادي تماما، فاكهة من mod Primal Beast وفاكهة من mod Mine Mine no Mi. فبإذن الله بإذن الله نطلع أشياء كويسة، أنا متحمس. بنفتح أول شيء ال iron. بسم الله. متحمس علي هذا شباب، بتصدق فيها هذه، ذكروني اتصدق فيها. طيب ال gold، يا رب لا تخيب، ارجوك ارجوك تكفون يا رب يا رب يا رب. حلو حلو. حلو يا جماعة الخير، ايش راح اسوي بالعالم؟ انا راح افتك فيه. طيب نبي نعرف شنو اوبي اوبي نومي وشنو هو الهورو هورو نومي. اوبي اوبي نومي اتوقع هي فاكهة لاو، والهورو هورو نومي اتوقع فاكهة ال venom، السموم. فاحنا بنخش واحدة او بنخش الثنتين شباب، يعني في حال احتاجنا واحدة، ولكن هو اكيد راح اكل الماجما او انا احطهم كلهم فوق. وكتبوا لي تحت يا جماعة في الكومنتات تبوني اكل اي فاكهة بالضبط، وتبوني اجمع فاكهتين ولا اخش فاكهة. فدام ان عندنا واجد موارد طيبة زين gold، نحط الفواكه جنب بعض. طبعا شباب اللي يقترح لي اكل الفاكهة هذه لا يكلمني، لا يكلمني رسميا. خلينا نحط الاغراض اللي عندنا. عندنا حبة diamond، اهم شيء شباب فللنا iron عشان نقدر نبيع بال server. انا بسوي متجر حرفيا، بسوي متجر في ال server، بيع وشراء. الحلقة شباب الجاية ودي اسوي تحالفات مع ناس وكذا، بنسجل هالمكان هذا زين، نسميه يا شباب home. هذا home، هذا نسميه home. شوف بس خلاص يطلع بالخريطة انه home. حلو، بنحاول نطبخ الاشياء هذه. بسم الله، نحاول شباب نطلع لنا بكم شغلة. حلو، الامور طيبة، يمديني انام. okay شباب، طبعا انا اصور بوقت غير العيال عشان كذا، فببدي ان شاء الله تحالفات. غير هذا يا جماعة لازم القالي سيف، يعني لازم القى المدرب. طيب يا جماعة الخير، ابيكم تقولوا لي يا جماعة اذا عجبكم الموضوع ان نجتمع كلنا ك YouTubers ب server واحد، فاكتبوا لي تحت في الكومنتات شنو تبون نسوي في الحلقة القادمة، وكتبوا ناس يمكن تبونها تكونون موجودة يعني معانا بال server اذا ودكم. زين، ف yep اقترحوا لنا تحت، باذن الله بنحاول ان نجيب اكبر عدد من صناع المحتوى وتستمتعون معانا في احداث باذن الله ال server. والله شباب خلصت golden apple. والله يا شباب اني ما اثق، والله فجأة انا ميت. لا حبيبي، وين ما اتفقنا. يا شباب السيف اللي معاي سيء، سيء بشكل ما هو طبيعي، سيء، سيء بزيادة. هذا هم هناك علي تحديد. ايوه والله ما ادري شنو يبون مني، والله ما ادري. بدي ادخل داخل هذا بعد المكان شباب، بس يعني يطلع فاكهة مصيبة. اكتبوا لي يا جماعة في الحلقة الثانية باذن الله بندور على ناس ونسوي تحالفات، وكتبوا لي تبوني اتحالف مع منو، من الشخص اللي تشوفوني راح اسوي معاه دو اسطوري، فانا جاهز. زين، واقترحوا للشباب بعد، قناة شباب كلها بال description. يعني هنرجع شباب للبيت، بريح شباب بالبيت لين ما عاد تكتبون انتم وتقترحوا لي الفواكه اللي اكلها واتحالف مع مين من الشباب. باذن الله بنسوي تحالفات، بنسوي هذا، ومثل ما قلت لكم اي صانع محتوى حاب انه يدخل معانا في ال server يتواصل معاي او يتواصل مع احد من الشباب. انا حساباتي كلها موجودة، انستا اي شيء اي مكان انا موجود. غير هذا بس. okay على بالي شاب سلاح قوي، ما اعرف، يعني ردة فعلي تعطي انه سلاح قوي بس سلاح تبن. زين نسوي بس مرة ثانية يا شباب، chest ثاني يعني نحتاج قبل لا ننهي. Yep يعطيكم العافية، شكرا لكم على متابعة المقطع، اتمنى انكم استمتعتوا، باذن الله بتشوفون اشياء اسطورية في قادم الايام. Yep كان معكم علي او علي، مع السلامة.